ملعون ثمر اللي خلى هي علينا تتبلى، مشرفين في مجالنا هنمسك لكم أزلة. طب افتح المجلة هتلاقي صور مرصوصة وعليها 1000 بوسة. وسع بالفرح خراب، وسع مليانة شباب، شباب وكفتاري راكب الاستنشوسي، عاوزين نرشق مصفار. انا صوت عليك اعصار، اصل انا مزيكا المشاكس وماليش في اللعب الفاكس. طب بس عليك اشوف برجلي فيك طارق طارق يا شيخ، ده بابا عملنا فريق، ده فريق جامد بنارة، تسمع صوتنا تحتارة، ده فريق جامد بنارة، تسمع صوتنا تحتارة. مسمار وطبلة يا وحشة، اسمع ما نرجعش، هنخبط ونرزع ونولع المزيكا.